بالاغواط بالتنسيق مع الشبيبه والرياضه، مديريه الشبيبه والرياضه. فكرنا ان نديروا دوره رياضيه لكره الطائره شاطئيه، وهي مبادره الاولى في منطقه الاغواط، لان هذه الرياضه غير معروفه في المنطقه تاعنا، ونحوسوا بهذه المبادره ندخلوا حاجه جديده ان شاء الله الاغواط. وان شاء الله حنايا رانا معولين ان شاء الله من الجاي نديروها عاده كل عام نديروها، وان شاء الله ثاني نعرضوا فرق اكثر من الشمال من الشرق من الغرب، وتكون ان شاء الله كل عام تقليدا للفقيد سي بو عبدالله بلقاسم هو الاب تاعنا اللي علمنا كره الطائره، وبالمناسبه نترحموا على الروح تاعو ونقدموا سلام للعائله تاعو عائله الفاتح. On est supporters, on a nos couleurs, blanc, rouge et vert. Frères et sœurs, tout le monde les met en l'air. Car ça mène, on reste exemplaire. Frères et sœurs, tout le monde les met en l'air. Bienvenue dans une nouvelle ère. ونشكر بالمناسبة مدير الشبيبة والرياضة ورئيس الأكاديمية الرياضية اللي قدروا أنهم يورغانيزوا هذه المبادرة، ونقدموا دعوة عامة للمشجعين أنهم يجونا غدوة إن شاء الله، لأن غدوة كان عشية الأحد على الساعة السادسة، على الساعة السادسة مساء، السادسة ونصف مساء، وذلك يوجد مباراتين، نصف النهائي والنهائي، مع تكريم اللاعبين والفائزين بالمبادرة. هي مقتطفات فقط من الدورة الوطنية الأولى لكرة الطائرة فوق الرمال، التي نظمت بمناسبة إحياء الذكرى المزدوجة لعيدي الاستقلال والشباب من تنظيم مديرية الشباب والرياضة، أكيد بالتنسيق مع الأكاديمية الرياضية لولاية الأغواط. الدورة كما كنا نتابع حملت اسم الفقيد والاب الروحي لكرة الطائرة، ومؤسسها المرحوم بلقاسم بن بو عبدالله رحمة الله عليه في هذا اليوم. أكيد النهائي سوف يكون ساخن وساخن، سنتابعه وننقله إن شاء الله على المباشر عشية الأحد بإذن الله. تحيات حكيم بدران، الأغواط نيوز.